السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن مرحبا بكم في الحلقة الثالثة من برنامجكم المغربية اللي تنتناولوا فيه الحديث على الصيانة وتسيير وتدبير الصيانة، la gestion de la maintenance. وبالفعل تنهضروا على شوية ديال التدبير ديال الصيانة، يعني le management de la maintenance. سمحوا لي حيت عطلت لكم على الحلقة الثالثة، يعني ال partie ديال la maintenance préventive عطلتها لكم خرجت، سمحوا لي بزاف نظرا لبعض الظروف. كما انني ما غنديرش la maintenance préventive دابا بوحدها، غنزيد حتى واحد l'outil de maintenance، واحد l'outil de qualité تيخدمو فيه maintenance، c'est اللي تنسموها roue de PDCA. دابا نشوفوها ان شاء الله فاش غنهضروا على la maintenance préventive. نتوما عارفين اننا في البرنامج ديالنا تنهضروا على gestion de la maintenance industrielle، وغاديين وفق واحد ال plan، واحد المنهج اللي شفنا فيه واحد l'introduction à la maintenance industrielle، وهضرنا فيه على les formes de la maintenance industrielle، وغنشوف فيه bien sûr d'autres choses، غنشوف فيه حوايج واحد اخرين نشوف فيه حوايج واحد اخرين اللي غيفيدونا بزاف في تدبير تسيير الصيانة داخل المؤسسة ولا الشركة اللي خدامين فيها. دابا غنهضروا على كما قلت la maintenance préventive، الصيانة توقعيه مبنية على توقعات، واللي هي تحتاج كما تحتاج la maintenance corrective لواحد الحاجة مهمة اللي هي l'historique، هو التاريخ ديال المشاكل واللي وقعت فيها الاله ديالنا ولا وقع فيها le bien ديالنا، كما فسرت قبل في la définition de maintenance. وغنشوفوا les outils d'amélioration. هاد les outils d'amélioration غنبداو ب roue de PDCA ولا roue de Deming، اللي غنشوفوا فيها اللي هو العمود الفقري ديال اي طريقه او اي اداه ديال الجوده، يعني اي اداه تخدم فيها في la maintenance، في la production، في ال contrôle qualité، في l'industriel، يعني اي حاجة عندها علاقة ب l'industriel، ال squelette ديالها، يعني ال squelette ديالها، يعني بغيت نقول الهيكل العظمي ديالها، هي roue de PDCA. ها غنشوفوها. انا اضطريت انني نديرها في هاد الحلقة الثالثة باش نحاولوا نربحوا الوقت باش يبقى لنا الحلقات الاخرين باش نهضروا شوية على ال méthode Ishikawa، méthode ANDEC، loi de Pareto، la TPM. الطريقة باش غنبدا نهضر على هاد les outils وهاد les méthodes، ما غنبقاش نهضر اللي تنسموه حنا cours magistral، يعني واحد الدرس اللي انا تنلقيه وصافي. لا، انا غنحاول نجيب exemple، غنجيب واحد المثال ونخدموا عليه ونشوفوا كيفاش نخدموا بهاد الادوات، حيت اهم حاجة هو نعرفوا كيفاش نخدموا. يعني الا ما جبت انا واحد l'exemple، ماشي واحد المثال وخدمنا عليه، ما غتعرفوا كيفاش تخدموا هاد les outils. يعني بقينا في ال théorie، بقينا في النظري، بال blabla، هضره هضره هضره، ما نوصلوش لشي حاجه. donc c'est mieux اننا نخدموا على واحد المثال اللي يوصلنا اننا نستعملوا هاد الاداة استعمال لائق، ما نقولش استعمال جيد ولا احسن استعمال، mais لائق، لائق بيا كانني تنخدم في l'industrie، ولائق بيا كانني تنخدم في شركة مغربيه، شركة مغربية تنهضر على ال multinationale، يعني شركة داخل التراب الوطني. يعني حتى هاد les outils هادو، مثلا حنا في الشركة ديالنا ما تيطلبش منا شي حوايج كبار ولا شي معلومات كبار اللي خاصنا نستعملوهم، ولا تسموهم حنا les prérequis، يعني شي حوايج اللي خاصني واحد الحمل معلوماتي نجيبو معايا باش نستعملوها. لا، حوايج ساهلين ان شاء الله، ونوريكم باش تستعملوهم وتعرفوا كيفاش تستعملوهم، واللي خدم ان شاء الله في الشركة غيستعملهم وغي يطور راسو وغيوصل ce qu'on appelle l'amélioration continue، يعني غي يوصل لواحد ال niveau مزيان اللي يقدر يسير به المؤسسة ديالو. ندوزو ديالنا، ندوزو la maintenance préventive. la maintenance préventive كما قلت سابقا هي la maintenance، هي صيانة توقعيه. التوقعية مبنية على التوقعات، توقعات يعني ما كانش عندي شي حوايج اللي نبني عليهم التوقعات ديالي ما غنديرش. نقدروا نقولوا انها حتى هي مستقبليه. مستقبليه، وانتم عارفين ان اي حاجة مستقبليه، اي حاجة عندها السمة ديال العلوم المستقبلية بشكل عام، انها تعتمد على الاوضاع الحالية وعلى الحمولة التاريخية ديال اي مجال، ديال اي حاجة بغينا ندرسوها. غنشوفوا la maintenance، la définition ديال la maintenance، التعريف ديال la maintenance في les normes. لانهم ماشي يقولوا ان la maintenance préventive exécutée à des intervalles de temps préétablis. هذه مهمة عندنا، temps préétabli، temps préétabli اللي تنسموه حنا échéancier، périodicité، يعني واحد الوقت اللي تنحدوه، تنقولوا ان هاد l'intervention خاصها دار في هذا الوقت، في هذا الوقت، semaine numéro 1، semaine numéro 2، numéro 3، يعني في هذا الوقت بالذات، هذا هو الوقت اللي خاصها دار فيه هاد la maintenance préventive، et selon un nombre défini d'unités d'usage، un nombre défini d'unités d'usage، mais sans contrôle préalable de l'état du bien. يعني sans مثلا نديرو contrôle préalable. حيت نقولو contrôle préalable، contrôle يعني تنجي تنكونترولي، تنراقب الاله ديالي قبل ما ندير l'intervention préventive ديالي. ما تنهضرش على préventive، باش préventive تنهضر على ال prédictive ولا conditionnelle ولا prévisionnelle. تيبقى واحد الفرق بسيط بين هاد ثلاثة المصطلحات اللي قلت، ثلاثة الانواع ديال ال maintenance: prévisionnelle، conditionnelle، prédictive. المهم كاين واحد الفرق بسيط جدا جدا، mais تعتمد هاد ثلاثة الانواع تعتمدوا كلهم على ال contrôle، يعني ولا بدا عندنا contrôle. فاش نشوفوا ال conditionnelle comme deuxième type ديال la maintenance préventive، غنشوفوا انها تعتمد على contrôle، ما كاينش contrôle ما عنديش conditionnelle. Mais préventive، préventive نقدروا نقولوا ان هاد التعريف عرف لي systématique plus ou moins، هي la maintenance systématique. حنا نشوفوا شنو هي هاد la maintenance systématique تدار sans contrôle. Alors اش يقول لي les normes؟ اش يقولوا لي؟ تيقول لي la maintenance préventive exécutée à des intervalles de temps préétablis. هادي تركز عليها، فاش نهضروا على préventive تنهضروا على واحد le temps تنمشي ندير فيه l'intervention، يعني واحد اللي définit واحد l'intervention، هو ما عرفتش متى تيديرها ولا تيديرها وقت ما بغا ولا وقت ما رقشات ليها، ولا préventive. حنا باقيين في العشوائيه، باقيين في الغوائيه، باقيين تنخربقوا، ما غاديش في ال maintenance. باش نخدم في ال maintenance، واش نمشي مزيان في ال maintenance، خاصني نتكلم، خاصني نهضر على انني ندير des interventions في l'intervalle ولا dans des intervalles de temps، في واحد l'échéancier bien précis، في واحد périodicité bien précise. خاصني ولا بدا نمشي لهذاك l'échéancier ولا هذاك périodicité اللي حددت، هذاك النهار اللي حددت ولا هذاك السيمانة اللي حددت، ندير فيه تما l'intervention ديالي. يعني داكشي خاص يكون déjà محدد، déjà مبني على واحد الحوايج اللي تسمى l'historique، تسمى catalogue machine، اللي تنسمو les recommandations fournisseur. المهم على مجموعة ديال الحوايج اللي تساعوني على l'établissement du plan de maintenance. Plan de maintenance bien sûr هو النتيجة الفعلية ديال هاد la maintenance préventive. ما يمكنش عندي واحد ال plan، ما كانش عندي واحد الجدول، واحد الجدول، pardon، واحد الجدول نتابعو اللي تنخدم عليه، راه ما خدامش. ندوزو la maintenance préventive systématique، حيت فاش قلت ان عندنا maintenance préventive تتقسم ليا جوج الحوايج: systématique وال conditionnelle. Systématique جاية systématique، systématique يعني تتجي automatiquement في واحد الوقت، تجي في واحد الوقت بوحدها خاصها تجي، يعني مباشره، mais يعني شي حاجة اللي تكون قبل معروفة ان في هذاك الوقت بالضبط غتكون هي هاد l'intervention. هادشي علاش تسموها systématique. Systématique اللي تدار suivant واحد l'échéancier، suivant واحد périodicité، suivant واحد ال temps ولا intervalle prédéfini. فاهمين؟ تنظن انكم، نتمنى انكم فهمتوني، حيت شوية تنزرف في الهضره. اللي كان شي مشكل ولا كان شي تعليق عافاكم على الفيديوهات، باش نستغل هذه القضية انهم علقوا لتحت، قولوا لي اشنو هما الحوايج اللي ما فهمتيهمش، وان شاء الله باذن الله نشرحهم لكم، ونحاول انني في كل حلقة نشوف الاسئلة اللي قبل ونشرحها ان شاء الله. ابتداء من الحلقة الرابعة غنحاول نشرح الاسئلة اللي جاوني في الحلقة الاولى، الثانيه، الثالثه. غير هو نتمنى انكم كل واحد يحط الاسئلة في بلاصتها، الله يجازيكم بخير، كل واحد يحط الاسئلة في بلاصتها. يعني الاسئلة اللي خاصة ب la conception métallique ولا conception mécanique تحطوا تحت الفيديوهات ديال SolidWorks، Tekla وال AutoCAD. هادشي اللي خاص بال management industriel مرحبا به. حتى واحد بغى يسولني في ال production ولا بغى يسولني في l'ordonnancement، في ال planification، في la gestion de stock، في l'approvisionnement، في ال contrôle qualité، مرحبا به يسول هنا. الحاجة اللي عرفتها راه مرحبا غنجاوبها بصدر رحب، اللي ما عرفتهاش راه الغالب الله. نتمنى لكم تفاعلوا معنا، هذا هو المهم. انا اللي كان فرحني بزاف هو اننا واحد الاخوة في، اعتقد انه في مصر، كان صيفط لي، واش مصر؟ نعم في مصر، كان صيفط لي واحد الرسالة تيقول لي انه الحمد لله، الله يجازيك بخير، راه استفدنا من الفيديو ديالك. فرحني بزاف، يعني اللي كان الفيديو ديالي يتفرج فيه غير الاخوة يستافد منه، بالنسبة لي راه واحد الربح كبير. نتمنى لكم تستافدوا من الفيديوهات ديالنا وانكم تفاعلوا معنا. حاجة ما فهمتوهاش سولوا، مرحبا بالصدر الرحب، على قدر الاستطاعة ونجاوب. اذا نمشيو la maintenance préventive. غنهضر كيما. ولا غنديروا واحد الشكل كما درنا في الانواع ديال الصيانة اللي قبل. كنا هضرنا ان عندنا l'état normal، يعني الحالة العاديه، يعني فاش عندي حاله عاديه، يعني الاله ديالي في حاله عاديه، يعني خدامه مزيان، ما عنديش dysfonctionnement، ما عنديش anomalie، ما عنديش panne. اذا اش وقع؟ تيوقع ليا ولا تنوصل لواحد l'arrêt programmé. لاحظوا انه ان arrêt programmé، c'est déjà programmé suivant un échéancier، d'accord. هاد l'arrêt programmé تندير فيه remplacement systématique d'un organe، يعني تنشد courroie تنعوضها، تنشد roulement تنعوضها، engrenage تنعوضو، des fusibles، des relais تنعوض، ولا تندير des nettoyages، تندير nettoyage، تندير visite visuelle، يعني contrôle visuel. هادشي كامل داخل اللي حددتو واحد l'échéancier، راني داخل في la maintenance systématique، داخل في واحد la maintenance systématique. كيما قلنا c'est sans contrôle، يعني ماشي سابقه واحد contrôle، ماشي انا تنجي تبقى contrôler ال roulement ديالي مثلا كل سيمانه تبقى contrôler حتى نشوف انها وصلت لي لواحد limite اللي ما تبقاش تخدم عليه، هذيك الساعة باش نبدلها. لا، ما تنهضروش في systématique. systématique تنهضروا على انها واحد l'intervention تدار وفق واحد الزمن معين وفي واحد ومحدد المدة بين كل intervention و intervention، وشحال العدد ديال l'intervention اللي تندير في العام. c'est mieux انه يكون annuel في la maintenance préventive، احسن حاجة اني ندير la maintenance annuelle. وحنا غنهضروا هادشي فاش غنهضروا على le plan de maintenance، نهضروا على maintenance de ronde، نهضروا على l'auto-maintenance، نهضروا على maintenance de conduite، نهضروا على شي كامل ان شاء الله. اذا تندير هاد l'intervention ديالي sans contrôle، يعني بلا ما نجي ن contrôler، حتى لي contrôler صافي ما بقيتش la maintenance systématique، وتنعاود نرجع l'état normal. mais دائما تنهضر على l'amélioration، دائما تنهضر على l'amélioration. اللي ما درتش l'amélioration راني ما خدامش، je suis pas ولا un bon gestionnaire، يعني راه ماشي ما تنسيرش مزيان، راه ماشي مسير، راني محطوط تما راه لا اله الا الله، راه ماشي responsable maintenance، راني technicien ولا même pas technicien. même technicien تبارك الله عليهم راه تيفكروا mais وتيديروا وتيحلوا وتيقادوا الخدمة ديالهم بحالهم بحال اي واحد. oui، المشكل هو اني يعني بحال خدام، ما بغيتش نقول شي كلمة شوية قاصحه، mais غير تنعرف غير بحال كيما تناكل automatiquement، راني تنخدم هكاك صافي تجيني الخدمة عادي. mais لا، normalement خصني نكون مسير، نعرف نسير الخدمة ديالي. واخا l'arrêt programmé، درت arrêt programmé، درت واحد l'amélioration، يعني نقاد واحد ال plan de maintenance، ودرت واحد l'effort، درت واحد المجهود باش نقاد الجدول ديال الزمني ديال les interventions préventives ديالي مزيان، mais خاصني ولا بدا améliorer. هذه ما درتش l'amélioration ديالي في كل عام على هاد ال plan de maintenance راني ما خدامش. Alors باش ندير هاد l'amélioration continue خاصني ندير l'analyse des organes remplacés. واش هذيك ال roulement، واش ديك ال courroie، واش هذيك l'intervention اللي درت préventive انا، ولا هذاك l'organe اللي حيدت باقي خدام ولا باقي ما خدامش. دير une analyse واش هاد ال roulement باقي خدام ليا ولا باقي ما تخدمش ليا، ولا كانت تخدم ليا à quoi sert انا نبدلها مثلا كل شهر، ولا à quoi sert انا نبدلها في 1000 heures اللي كان باقي خدامه ليا courroie à quoi. في هذه الحالة تندير des analyses، تنشوف، تندير des réflexions على هذاك l'organe اللي جبت، وتنشوف مع ال fournisseur واش نقدر نبدل في ال durée de vie، نقدر نبدل في الوقت ديال l'intervention. مثلا كاين شي حوايج بحال مثلا les paliers مثلا ديال les moteurs ما محتاجينش، ما عرفتش انا مثلا ال durée de vie ديالهم. Alors ال durée de vie ديالهم مثلا انا جاي دخلت لقيت انني تتبدلوا كل 5 شهور، كل 4 شهور، ولا كل 3 شهور، نديرو حنا كل 3 شهور. جيت انا في الخدمة ديالي في كل 3 شهور فاش نحيد مثلا هاد ال palier تلقاه باقي مزيان، باقي يخدم، d'accord. Alors على اساس انا ملي تندير خاصني ندير réflexion، ندير une analyse واش vraiment ان هذاك الشهر كافي ولا ما كافيش. هنا اش ندير؟ هنا تنشد داك l'organe، تنحاول مثلا داك الشهر 3 شهور ولا pardon 3 شهور اللي دارت، انا زدت شهر ولا زدت شهرين ولا زدت 3 شهور كاع، حنا نديرو في 6 mois. راه اش ندير؟ Une fois تنوصل 3 mois من وراها تنبدا ندير contrôler هذه période تندير pneu conditionnel، يعني تخدم في نفس systématique. علاش؟ حيت ديت واحد l'organe وحاولت améliorer في ال seuil de vie ديالو، يعني نحاول ن optimiser ندير optimisation de la périodicité ديالو، يعني بلاصة ما تكون périodicité في 3 mois تكون في 6 mois. Donc في هذوك 6 mois يعني خاصني مثلا كنا ندير مثلا 1 mois، انا زدت 1 mois، اش خاصني ندير؟ خاصني نبقى ندير contrôle مرة مرة تنشوف واش vraiment هذيك l'amélioration خدمات ليا ولا ما خدماتش ليا، باش une fois تبان ليا ان كاين مشكل في هذاك l'organe، بدا يوقع لي un problème، هذيك الساعة نوقفو ونعرف la périodicité ديالو. كما هنا عطيت المثال ديال palier، وهاد palier عشتو انا، يعني تتلقى مثلا تتلقى حيت يقدر يكون مثلا un défaut، يقدر يكون un défaut construction ولا de fabrication كان في واحد الوقت ودرنا. درنا واحد ال modification au niveau du plan de maintenance، يعني شدينا ال plan de maintenance و modifiينا فيه شي حاجه، يعني عاودنا قادينا شي حوايج. هذاك الشيء اللي قاديناه هو وفق هذاك المشكل اللي كان عندنا. من بعد تحيد défaut de fabrication، ولا شفت fournisseur واحد اخر اللي جاب لي des paliers احسن، واش نخلي هذاك l'amélioration ولا la modification de ce plan de maintenance؟ لا، يعني ديما خاصني ندير une analyse، une réflexion على les organes remplacés باش تكون عندي une bonne gestion، باش نمشي مزيان، باش نسير مزيان، باش نكون un vrai responsable maintenance، مسؤول الصيانة بحق، كما خلاها سميتو، مسؤول صيانة حقيقي. d'accord، نمشيو للنوع الثاني ديال la maintenance préventive اللي هو ال conditionnelle، اللي هو مبني على شرط، اللي نسميها انا الصيانة الشرطيه، يعني مبني على واحد الشرط، خاص هذاك الشرط يتحقق باش ندير l'intervention ديالي. لاحظتوا الفرق بينه وبين ال systématique؟ ال systématique لا، تعتمد على واحد المدة زمنيه، هذيك المدة الزمنية غير تتسالي خاصني ندير l'intervention ديالي. هذا لا، على شرط، غير تيبان لي الشرط ديالي، يعني داك الشرط اللي حاطو انا باش ندير l'intervention ديالي، غير تيبان تندير l'intervention وتنقادها في ال machine ديالي. كما ديما عندنا l'état normal. l'état normal تندير surveillance، signalisation، خاصني ولا يعني في maintenance conditionnelle خاصني ولا بدا la signalisation et la surveillance، يعني خاصني ولا بدا يكون عندي contrôle. الا ما كانش عندي contrôle راه ما دايرش conditionnel، حيت contrôle هو تعطيني هذيك la condition اللي بغيت. ولا بدا خاصني كما قلت contrôle. اذا تنوصل لل seuil d'alerte، هذه هي la condition ديالي، هو ال seuil اللي حطيت condition، نكتبها هذه، d'accord. alors condition، d'accord، condition اللي حط مثلا انني مثلا فاش نهضروا على les vibrations d'un moteur، alors les vibrations d'un moteur électrique ما خاصهمش يفوتوا ليا لواحد الحد. وباش نعرف ان هاد ال vibration فات ليا هاد الحد ولا ما فاتش ليا، كاين واحد ال machine واحد ال machine ديال l'analyse vibratoire تنديرها، واحد l'outil، c'est un outil spécifié، تنديرو في الموتور، تنركبو على واحد الشكل وتيعطيني les vibrations كيديرين. les vibrations اللي كانوا فايتين ليا واحد الخط ما خاصهمش يفوتوا واحد الدرجة قصوى، اللي مشاو فاتوا ليا الدرجة القصوى راه خاصني ندير l'intervention ديالي. مثلا ثاني l'alignement ديال مثلا الموتور خارج لاغ وداير واحد l'accouplement مع واحد اخر، alors l'alignement خاص يكون في واحد الخط، يعني خاص ندير l'alignement يكون défaut d'alignement تكون محسوب. alors كاين des machines pour calculer هاد l'alignement، تنديرها، اللي بان l'alignement ما بقاش هو هذاك تندير l'intervention ديالي باش ندير l'alignement. لاحظوا انه ديما شرط، واحد الشرط، يعني مثلا l'alignement tolérance ديالها مثلا 0.01، 0.02، انا لقيت 0.03، alors خاصني ندير l'intervention. l'analyse vibratoire داير واحد 50، واحد العدد مهم، واحد nombre 50 هو اللي ما خاصنيش نفوتو، لقيت واحد 50 خاصني ندير l'intervention ديالي. تيتسمى في هاد les seuils d'alerte، في هاد les conditions غالبا تنديرو حنا deux seuils، غالبا تنديرو deux seuils اللي خاصنا نخدمو عليهم، وخاصنا حتى منطقيا هما اللي خاصنا تنديرو limite ولا seuil de surveillance و seuil de contrôle، seuil de surveillance و seuil de contrôle. هاد seuil de surveillance ما خاصنيش نفوتو، ولكن الا مشيت تفتو ماشي مشكل، راه باقي انا l'état راه مزيانه، باقي la machine en état normal. ولكن الا ما مشيتش درت l'intervention ديالي غنطيح في la défaillance ولا في le dysfonctionnement. يعني ديما خاصني ندير واحد limite de surveillance، يعني بحال شنو؟ الضوء صفر ندير feu rouge، الضوء صفر، هذاك الضوء صفر غير يشعل راه خاصني ندير l'intervention، هذاك هو الشرط قبل ما يوصل الضوء الاحمر. alors ملي تنوصل تندير واحد la reprogrammer، تنقولوا مثلا غندير l'intervention، حيت يمكنليش نوقف la production هذيك الساعه، تندير واحد، تنشوف واحد الوقت ناخذ ماشي la production وتندير l'intervention ديالي على اساس انني ندير la réparation ونعاود نرجع l'état normal. même chose اللي هضرنا على نفس الحاجة اللي هضرنا في la maintenance systématique، نهضروا في la maintenance conditionnelle. خاصنا ولا بدا ندير une analyse. دابا خاصني نشوف les organes remplacés واش vraiment باقيين خدامين ولا ما خدامينش، واش هذا علاش، على اساس انني ندير optimisation au niveau des limites de surveillance. يعني هاد les limites de surveillance اللي عندي واش مزيانين ولا ما مزيانينش، واش خاصني ن améliorer فيهم، واش خاصني optimiser هم ولا لا c'est bon، ولا بالعكس خاصني نزيد نهبط فيهم. يعني الاحتبال راه les machines حتى هما ال machine تدوز من ثلاثة المراحل، مرحلة. مرحلة الشباب ولا مرحلة الشباب، la jeunesse. المرحلة الثانية مرحلة بحال اللي قلتي la machine، تنقولوها la maturité، يعني تتكون la machine mature، يعني بحال ال machine وصلات لهذيك، عرفات كيفاش تخدم، يعني تعلمات كيفاش تخدم. وكاين المرحلة ديال الشيخوخه، le vieillissement. في هذه المرحلة هي فاش خاصني normalement نكثر les analyses. علاش؟ حيت باش نبدل ال machine قدها قداش بالملاير ما يمكنليش، alors خاصني ندير des analyses pour améliorer les limites de surveillance، pour améliorer les organes اللي تنخدم بهم، même au niveau des organes مع ال fournisseur، كيفاش نجيب les organes. Alors هادو هما الانواع ديال les formes de maintenance. ندير واحد l'application دغيا، غنحاول ندير دغيا. هنا عندكم واحد الجدول، عندنا faire le plein d'essence، مثلا عندنا la maintenance d'une automobile، وتنشوف واش maintenance corrective ولا préventive ولا améliorative، واش dépannage، réparation، يعني palliative، curative ولا systématique، conditionnelle. اللي جينا درنا faire le plein d'essence، c'est réparation، حيت c'est normalement le plein d'essence. درت réparation، انني عارف راه بلا نقص ليا سميتو، نقص ليا l'essence في ال réservoir ديالي، راه درت le plein. Vidange tous les 10 000 km، c'est conditionnel، à condition de 10 000 km، يعني chaque 10 000 km خاصني ندير vidange، هذا هو condition اللي عندي. Changer les plaquettes de frein au témoin d'usure، c'est condition، c'est au témoin، ديما عندنا واحد témoin d'usure هو يعطيني changement de plaquette. Échanger une roue crevée، c'est dépannage. علاش dépannage؟ حيت اللي غير بدلتها، بدلت ال roue crevée، باقي ما قاديتهاش، غير dépann يت ما قاده، surtout ان عارفين ان ال roue الاخرى، يعني اللي تتكون باش نعوض بها، تتكون ماشي ما تكونش عندها même épaisseur، ما تكونش عندها même dimension، يعني غير pour dépanner. Faire réparer cette roue crevée، c'est la réparation. Changer la courroie de distribution à 10 000 km، c'est conditionnel. Vérifier le niveau d'huile tous les mois، c'est systématique. Changer un pot d'échappement، c'est réparation. Changer cardan، c'est réparation. Poser un autoradio، c'est amélioration. حيت autoradio ما عندهم يدير ليا في ال fonction principale ديال la voiture، تديرها با autoradio ولا با autoradio، ولكن باش تحطي ال autoradio تنهضر على maintenance améliorative. بحال مثلا انا عندي une machine مقاده، ما فيهاش corrosion، ما فيها والو، même نصبغها، هذه c'est amélioratif، d'accord. Changer le train de pneus au début de l'hiver et du printemps، c'est systématique، حيت انا على حسب واحد المده ديال كل شتاء وربيع. Changer de batterie d'accumulateur، c'est réparation. Changer، c'est réparation. Refaire le joint de culasse، c'est dépannage. على اساس انه normalement خصك تبدل كلشي، mais انك بدلتي غير le joint، تبقى dépannage، partie dépannage. Changer les disques de frein، réparation. Faire rénover des amortisseurs، réparation. Donner un aspect tuning، bien sûr, c'est maintenance améliorative. Changer les bougies، c'est réparation. Changer le filtre à air et le filtre à huile، conditionnel. Et la faire repeindre، c'est amélioration. Mais les de peinture à cause à cause de la corrosion، يعني كان بدا ال métal ديالي يتصدى، راه c'est réparation، d'accord. Alors c'est grosso modo، حاولت نديرو واحد l'exemple باش نعرفوا واش كاين. ندوزو دابا l'outil maintenance، c'est les outils d'amélioration en maintenance. ونشوفوا اول outil اللي هي اللي كما قلت تتعتبر الهيكل العظمي ديال جميع الادوات وجميع الطرق اللي تنستعملوهم في ال maintenance ولا تنستعملوهم في اي حاجه، تنستعملوهم في اي domaine، اي outil de qualité. هذه هي ال squelette ديالو، هذه هي العمود الفقري ديالو، هذا هو الاصل ديالو، هي roue de PDCA. هاد roue de PDCA اش فيها؟ عندنا normalement هي واحد الرويضه غادية طالعه في واحد العقبه. هذيك العقبة c'est le travail ديالي، c'est le travail quotidien ديالي، يعني الخدمة اللي تنديرها يوميا في الشركة ديالي. ما الشركة ديالي هي غادي في واحد العقبه. Alors عندنا واحد الرويضه، عندنا واحد ال roue. هاد ال roue عندها اربعة الاجزاء اللي خاصها تتحقق. عندنا الجزء الاول do، D اللي هي فعل، les français exécuter. عندنا ثاني عمود ديالها ولا ثاني ركن اللي في هاد. ال roue هذه هي check، checker، check، fait، analyser، يعني حلل. موراها acte، c'est agir بالفرنسيه. هاد agir يعني عندنا فعل، حلل. agir هو اللي هي تفاعل. ورابع ركن عندي في ال roue ديالي c'est plan، جدولة، planifier. فاهمين؟ فعل، حلل، تفاعل، جدول. كيفاش؟ يعني اي حاجة درتها، اي حاجة exécutيتها، خاصني نحللها، خاصني analysيها، خاصني analyser هاد l'exécution اللي درت. درت هاد l'exécution كيما شفنا في ال systématique، conditionnelle ولا ال corrective. هادشي اللي درت خاصني ولا بدا ن analysيه، نحللو. حنا كاين بزاف الطرق باش نحلو. كاين مثلا l'outil AMDEC اللي غنشوفوه من بعد، اللي حتى هو وسيلة ديال التحليل. هادشي اللي حللتو خاصني نتفاعل معاه، حيت هادشي اللي حللتو فاش غنحلو غيعطيني غيوجد واحد المعطيات اللي غنلقى بها حلول. اللي ما قدرتش نلقى حلول راني ما تفاعلتش معاه، راه هذاك l'analyse ولا هذاك التحليل اللي درت راني هاطو ما ندير به والو. فاش نتفاعل معاه، هذاك الشيء اللي تفاعلت معاه تيعطيني des résultats، تيعطيني حلول. هاد الحلول خاصني نجدولهم، خاصني planifiيهم، امتى غنديرهم. يعني كما قلت تندير do، exécuter، وغا analyser ce que j'ai exécuté، يعني ت analyser هذاك الشيء اللي فعلته، داك الشيء اللي درتو. Une fois تنحلو، une fois تن analyser، تن réagir vis-à-vis هذاك الشيء اللي analysيت، يعني تنتفاعل مع هذاك الشيء اللي حللته، تنخرج، ناخذ المعطيات ديالي، تنخرج حلول. هذوك الحلول خصني نجدولهم، خاصني ندير كل حل امتى خصو يدار، امتى هذا خصني ندير l'échéancier، خصني ندير ال périodicité ديالو باش نديرو. فاش تنديرو تنعاود ثاني رجعت للفعل، رجعت لهاد الفعل، يعني بحال تنعاود ثاني نرجع لهنا ثاني، تنعاود نحلل داكشي اللي درت، نتفاعل معاه، نجدولو ثاني، تنعاود نرجع للفعل، وتنبقى غادي تندير، تندور الرويضه باش تطلع، حيت الا ما دورتهاش غطيح. اذا خاصني ولا بدا ندور الرويضه باش نوصل لل progrès، باش نوصل l'amélioration continue، باش نوصل التطوير فعال. تطوير ما تسميش دائم فقط، بتطوير فعال، تطوير فعال ودائم، يعني amélioration continue et efficace. كما تلاحظوا معايا في هاد اللي ما دورتش ما نطلعش، ما غنوصلش لتطوير فعال، ما نوصلش لتطوير دائم، ما غنوصلش لحتى حاجة. غير المشكلة ديالنا حنا اننا فاش نبدا في هاد ال roue PDCA، فاش تنبدا نصوب، فاش نبدا نقاد، تنوصل لواحد المرحله. هاد المرحلة اش ندير؟ تنوصل ليها تنعيا، تنطلق الرويضه، تعاود نرجع ليا اللور، تنعاود نرجع l'état zéro، ما تنقدرش ن maintenir هذيك، نصون هذيك الحالة اللي وصلت ليها. يعني ما تنديرش الكاله، keep الكاله، كاله يعني باش ما ننزلش الرويضه، ما نديرش keep، ما تنديروش maintenir. نعطيكم مثال، وهذا المثال زوين، حنا غناخذو مثلا في les 5 S. Les 5 S كلشي عارفه انني في les 5 S اول حاجة تندير خاصني ننظف، من خاصني نرتب، خاصني نحيد الحاجة اللي ما باغيهاش. هذا باش خاصني نصون هاد ثلاثة les S، وخاصني ندير عملية تحسيسيه للناس على داكشي اللي درتو باش حتى هما يديروه، باش حتى هما يوصلوا لما وصلت ليها. او اللي وصلنا مثلا عندي بيت تنعس فيه، اش ندير؟ بغيت ندير les 5 S ديالو. هنا غنبداو نهضروا على نفس ال principe ديال ال roue PDCA. تنوض، تنظف، تنشطب، تنقاد هذا كلشي حاجة تنظفها، تنرتب كل حاجة بلاصتها، تنشد الكتاب بلاصتو، ال PC بلاصتو، الحوايج، واحد slip لايحو فوق سميتو بولة الضوء، تنرجعو للماريو، عندي واحد القميجه لايحه فوق الشرجام تنرجعها هي لبلاصتها، ainsi de suite. يعني تنرتب كل حاجة بلاصتها. من بعد تنشد واحد الرايمي كنت كلتو ما لحتوش. واحد قرعه ولا كانيطه ديال المنظمة ديال واحد تحت السداري ولا تحت الناموسيه، نحيدهم. تندير تنسي dégager، débarrasser de l'inutile، تنحيد الحاجة اللي ما باغيهاش. من بعد مزيان ولا عندي كلشي نقي. اللي ما شديتش، اللي ما درتش maintenir، اللي ما وصلتش هاد l'état اللي وصل ليها، العشية ما يعاود يترون. نفس القضية PDCA، اللي ما صنتش هداك الشيء اللي صوبته بالتحليل ديالي وتفاعلت معاه وجدولته وخدمته، اللي ما شديتوش غنعاود نرجع l'état ديالي. والناس اللي في l'entreprise راه عارفين، يعني بزاف les améliorations تيحاولوا يديروهم، تلقاو النهار الاول، النهار الثاني، السيمانة الاولى كلشي تيطلع، كلشي ثاني تيحط يدي. لا، خاصني ديما ندفع l'amélioration continue. هاد غندير واحد l'exemple ديال هاد PDCA اللي في la maintenance، تسمى boucle de maintenance. في هاد boucle de maintenance عندنا ال roue ديالنا. اول حاجة عندنا do هي exécuter، contrôle، enregistrement، يعني خاصني نمشي ندير l'intervention ديالي. فاش نسالي l'intervention نشوف داكشي اللي درت ونقيد داكشي اللي درت، وهنا تنركز على l'enregistrement، مهم بزاف، مهم بزاف l'enregistrement. فاش غنبداو نهضروا على، ان شاء الله فاش نوصلوا الدرس ديال la maintenance، le management maintenance et les normes ISO 9، surtout ISO 9001، غنهضروا على القضية ديال l'enregistrement، علاش هما مهمين وعلاش انهم تيقوقوا لينا راسنا بهم. حيت حنا كاملين فاش تنسمعوا enregistrement، خصها شي حاجة تكتب، بالنسبة لنا راه c'est un plus، شي حاجة اللي تجي تتقل عليا. لا، mais لا، هو بالعكس. حنا نشوفوا ان شاء الله فاش غنهضروا على هذه القضيه. من بعد l'exécution تندوزو، يعني من بعد do تندوزو check. check c'est calculer، modéliser، analyser، يعني كاع داكشي اللي غادي تنحاول نحلو، تندير ليه l'analyse، تندير ليه des calculs، des modélisations. من بعد فاش ندير des modélisations، des calculs، des analyses، تندوز l'amélioration، optimisation et actualisation، يعني تن améliorer، تن optimiser، تن actualiser le plan de maintenance ديالي، les fiches suivies ديالي، les enregistrements ديالي، le seuil d'alerte ديالي، ainsi de suite. من بعد تن programmer هادشي اللي درت، يعني تندير تنشد تنقادو l'ordonnancement ديالو، تندير l'ordonnancement ديالي، يعني كل tâche امتى خاصها دار، شكون اللي خاصو يديرها. تندير la préparation ديال، يعني شنو هما les pièces اللي خاصين، شنو هما les compétences اللي خاصين pour telle et telle intervention. Une fois تجي l'intervention خاصني نصيفط l'ordre de travail، يعني باش ندير le lancement. فاش ندير lancement، يعني l'ordre de travail، تنعاود نرجع l'exécution. Une fois تن exécuter، تن contrôler، تن enregistrer، et ainsi de suite. وصلنا لاخر slide في هاد الدرس. تنتمنى ان نكون وضحت لكم شوية la maintenance préventive systématique conditionnelle، وشفنا شوية l'outil PDCA. سمحوا لي انني تعطلت عليكم اولا في الفيديو، سمحوا لي نزرب شويه، وتنتمنى انكم تفاعلوا معايا، وتنتمنى لكم حظ سعيد في حياتكم، لا سيما ان خوتنا اللي تيدوزوا هاد الايامات الباك، لا سيما ولا اللي دوزوا الباك على حساب متى يخرج هذا الفيديو، وخوتنا اللي في الجامعة ولا في المدارس الاخرى اللي مورا الباك، اللي تا هما دابا في فترة الامتحانات، فترة التحصيل ديال فترة التحصيل، الله يسر ليهم. même تنتمنى الدراري، بما انني تنقري في التكوين المهني، تنتمنى الدراري ديال التكوين المهني حتى غدا غيبدا عندهم امتحان، يعني غيبداو ال communication ان شاء الله غدا، والسيمانه الجاية théorie، synthèse، pratique ان شاء الله. الله يسر لهم، الله يسر لجميع الدراري انهم ياخذوا الدبلومات ديالهم ان شاء الله ويمشيو يخدموا ويرفعوا من نقولوا يطوروا هاد البلاد، حتى راه البلاد ديالنا سي واقفة على هاد الشباب اللي كاين دابا اللي تنتمناو فيه خير، والله يهدينا صالح الاعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.